ornithologique de protection de l'environnement conjointement avec l'association des amateurs d'oiseaux, des champs et pépinières. إذن كنرحب بكم في هذه الدورة الثانية لهذه البطولة المغربية اللي انتم كتشاهدوا كتحسن من سنة إلى سنة اللي كتنظمها الجامعة المغربية لعلم الطيور وكذلك الجمعيات المنظمة منها النادي المغربي لتربية الطيور والمحافظة على البيئة وكذلك جمعية هواة الطيور المغردة المزرعة. إذن غادي نبداو الحفل ديالنا tout naturellement avec l'hymne national النشيد الوطني. إذن كنطلبوا منكم القيام احتراما للنشيد الوطني المغربي. شكرا ميرسي ميرسي ميرسي. السلام عليكم ورحمة الله. الإخوان بصراحة هذا الجو العائلي والأخوي كيحس في النفس وبصراحة يعني لولا المشاركات ديالكم ولا هذه الوجوه الطيبة لما كتنجح بحال هذه التظاهرات بهذا الشكل هذا. شكرا لكم جميعا. يعني جميع الكلمات ما كتوصفش يعني هذه الفرحة اللي كنوصلوا لها في الفعالية الاختتامية ديال المباراة الوطنية المقامة تحت لواء الجامعة الأورنيثولوجية المغربية يعني بمشاركة مع نادي الكموب ونادي المزرعة والمدرسة الوطنية الفلوطة. شكرا للجميع، شكرا للجميع اللي دعمنا من قريب ولا من بعيد. شكرا لمجلس مقاطعة الرياض أكدال الدعم ديالهم الدائم وليد الممدودة لنا. شكرا لكم السيد نائب الرئيسة النائب الأول رئيسة. تحياتي لكم الإخوان. نتركوا الكلمة للسي حفيظي لتكميل هذا الحفل هذا وشكرا لكم جميعا مرة أخرى وتحياتي لكم. بقى معايا السي حاتم بقى معايا. بغينا نعرفوا حيت كنت في هذا لا بروميير ايديسيون وجيت لا دوزيام ايديسيون لقيت ان كان واحد التحسن واخا ما جيتش ما كنتش معكم في هذا المباراه. شنو اللي بان العام اللي فات هذا العام دابا شكون اللي تبدل شنو حسنتوا وشنو طورتوا وشكون هما الاخطاء اللي استفدتوا منها؟ اولا الدوره اللي كانت السنه الماضيه كانت منظمه من طرف نادي الكموب بشراكه مع نادي الامسير الرباطي. هذا العام هذه المباراه هذه الدوره كتقام يعني بالشراكه مع الجامعه الاورنيثولوجيه المغربيه. يعني من طبيعه الحال كيكون شويه ديال الاضافه بما انها كتكون يعني اضافه ودعم ديال الجامعه. يعني كتكون مباريات كبيره كتضم جميع الاصناف. يعني بصراحه يعني حتى الصيد اللي كنقاموا به هاد النوادي مشكورين على العمل اللي كيقوموا به الجبار. شكرا زعما لجنود الخفاء اللي كتعمل في هذا المجال هذا خصوصا الهواة والمربين اللي هما الاساس والنواه ديال بحال هاد التظاهرات ويعني بحال هاد لي مانيفيستاسيون. يعني لا يمكن انك تحدد يعني الشيء الجيد ولا الشيء السلبي بما انك يعني كل واحد كيكون عنده يعني الاضافه ديالو. مشكورين زعما الجميع وهذا هو اللي كاين. تحياتي. شكرا سي حاتم باقي يهرب. بقى معايا سي حاتم. غادي نكرم واحد الشخصيات اللي كان دائما تيساعدوكم جميع الانشطه اللي كديروها اللي كتهتم بالطائر وكتهتم بالطبيعه على العموم. اذا كناديهم كنكرموا الرئيسه ديال مجلس مقاطعه اكدال اللي كينوب عليها السي محمد البرقادي. حتى تصفيقات الجمهور حاضر معنا. وكنبقي honorifique
en l'honneur de la présidente du Moqata'at Agdal Riyad, l'arrondissement Agdal Riyad, qui sera représenté par Mohamed Al-Bourkadi, et également Mohamed Al-Bourkadi qui va représenter également Hayat Koubri, la vice-présidente. كتعتذر كتعاود تنوب عليها راه نساعدك كتعاود تنوب عليها سي محمد البرقادي qui va passer c'est justement de donner un coup de pouce à toutes ces associations pour organiser justement les manifestations. Vous serez également à l'honneur si Mohamed البرقادي. Merci à vous. لجميع الجمعيات الثقافية والرياضية كذلك جمعيات مربيين الطيور نزهة الجعفري وبالنيابة الأستاذ حسن. الناس اللي قدموا الكثير وكانوا نظموا مباريات في هذه السنة، مباريات عديدة وتوفقوا في التنظيمات ديالهم. هذا السي جمال الكاتب العام، إذا كينوب على السي يونس حمزاوي. كناديو كذلك على السي خالد القندوز يتفضل حتى هو مشكورة. كينوب عليه الكاتب العام كذلك. إذا تحت تصفيقات الجمهور طبعا حاضر معنا. شكرا. إذا كان سعيد مفكر الناس ديال فاس، سعيد مفكر أو محمد بعاش، كنخليو ديال سعيد مفكر كناديو على سي محمد بعاش. نعطيونا تصفيقات. واحد الاشاره واحده اخرى، السي محمد بعاش يعني الكثير يمكن شي كيعرفوه شي ما كيعرفوش. السي محمد بعاش هو المسؤول على يعني الخليه ديال الخليه الاعلاميه ديال الجامعه الاورنيتولوجيه المغربيه. السي محمد بعاش قام بواحد العمل رائع، عمل يحسب له، لان السي محمد بعاش ديفلوبا واحد النظام اللي هو كيخلي ان المباريات كدوز بسهوله. راكم لاحظتوا الاقفاص كيفاش كانت صايبات، يعني مجموعه ديال المسائل، مجموعه الحلقيات كيفاش كدوز. شكرا لك السي بعاش، من غير انك رئيس نادي الكمو، شكرا لك بزاف وشكرا لك. تحيه السي محمد بعاش. واحد الصوره تذكاريه مع رئيس الجامعه والسي بعاش pour son implication et sa créativité. جائزة تقديرية على المجهودات. سيد إلى الكوش هو نائب الرئيس ديال الجامعة الأورنيتولوجية المغربية. سيد إلى الكوش مشكور على العمل اللي كيقوم به، يعني سيد إلى الكوش مشكور على أنك رئيس نادي المزرعة، وتحياتي لك. وكانت السي عادل الناجي هو رئيس اللجنه ديال المدرسه الوطنيه ديال اللجنه الوطنيه ديال الحكام الفلوطه. السي عادل الناجي عاوننا من قريب ومن بعيد هو لنجاح هذه التظاهره. شكرا لك السي عادل، وكنتمنوا ان تكون شراكه مقبله ما بين الجامعه الاورنيتولوجيه المغربيه والمدرسه الوطنيه لطائر الفلوطه. تحياتي سي عادل. Que levante la mano, gente. Moreno ready para mover las caderas.
سي عبد العزيز قلم هو الانسان اللي دار اتفاقيه اللي دازت ما بين الجامعه الاورنيتولوجيه المغربيه والمدرسه الوطنيه لطائر الفلوطه. سي عبد العزيز قلم هذه كانت سباقه كنظن انها تكون في الميدان الاورنيتولوجي والحقل الاورنيتولوجي المغربي، انه بصراحه مباراه دازت بعد الطيور كثير في طائر الفلوطه. شكرا سي عبد العزيز على هذا النجاح ديال هذه التظاهره، وتحياتي. نتمنى ان الامور مع انك راك رئيس نادي للجامعه الاورنيتولوجيه المغربيه جمعيتنا خير البهجه. شكرا سي عبد العزيز. De ce championnat du Maroc et nous donner leur impression sur la qualité des oiseaux et la qualité également de... François, c'est un juge OMJ Canaries de Poussure et c'est le président de la section OMJ Canaries de Poussure. Monsieur Edouard Maquestio, c'est un juge OMJ Canaries Malinois. Monsieur Petix Gaetano, c'est un juge OMJ Canaries Malinois. Alors là, la parole, monsieur Liberado, une petite impression s'il vous plaît sur la qualité des oiseaux présents ici au concours et votre impression sur le bon déroulement du championnat. Alors j'ai trouvé la formule d'ici du championnat qui est très bonne. On trouve des oiseaux qui sont assez bien colorés, surtout les rouges, facteur jaune aussi. D'autres qui s'est amélioré, les mosaïques, qui ne sont pas tellement bien faits encore, il y a du travail là-dedans à faire. Mais aussi le plumage, il y a des oiseaux qu'il faut améliorer un peu le plumage parce que le plumage il n'est pas assez bien. Mais je suis quand même étonné parce que ça fait pas beaucoup d'années que le Maroc fait des oiseaux et on trouve quand même des bons oiseaux exposés. Merci. Alors j'ai été agréablement surpris par la qualité des oiseaux que j'ai trouvés ici en concours. Certaines races sont vraiment d'une excellente qualité. Et c'est à reconnaître que maintenant on comprend, voyant ce qu'on a jugé et tout, que le Maroc, quand il a l'autorisation d'entrer en Europe pour exposer comme au mondial, fait déjà quelques médailles. Et je suis vraiment été très agréablement surpris par la qualité de certaines catégories d'oiseaux, ainsi que par le professionnalisme et tout de l'organisation. Nous avons été reçus, très bien reçus par l'organisation, et je les en remercie au nom de mes collègues. Merci. Alors, monsieur Edouard. Bonjour à tout le monde. Nous avons eu le plaisir de répondre à l'invitation qui nous a été lancée par la FOM, et avec plaisir qu'on a trouvé d'excellents oiseaux dans ce qui nous a été présenté pour le chant. Moi je suis venu la première fois à Rabat en 2011. J'ai trouvé des oiseaux. Et j'en ai trouvé des bien différentes, et maintenant c'est dire si la progression a été intense et de qualité. Le chant s'est amélioré, et il faut souligner que pour nous, dans le chant, les fautifs c'est le danger. Mais il n'y a plus de danger parce qu'il n'y a presque plus de fautifs ici. Sur l'ensemble des oiseaux qui sont environ 200 que nous avons jugés, nous avons trouvé 2 fautifs. C'est-à-dire que c'est rien. Et pour le reste, mon collègue et moi-même avons été agréablement surpris de trouver des oiseaux en chant malinois de très bonne qualité. Nous devons dire une chose, continuez votre passion et on est en bon chemin pour arriver à des sommets encore un peu plus. Merci à vous. Merci ces impressions sur le déroulement. Je ne parle bien français, mais ce qu'a dit mon ami, c'est très vrai. Je suis très content de votre hospitalité et de votre oiseaux qui sont très bons. Bonjour. واحد العرس يعني اللي ما بقيناش عشناه شحال هذه بهذا العدد اللي كان تبارك الله ديال طائر الفلوطه اليوم، ويعني كانت الفلوطه في المستوى العالي. دوزنا سنوات هذه ديال لي كونكور، يعني اليوم تبارك الله يعني كانت الفلوطه في المستوى، وكنتمناو من الاخوان يعني يستمروا في هذا الطريق هذا، لان الفلوطه طائر مغربي يعني كان تهمش شي وقت، ودابا الحمد لله يعني بفضل المدرسه الوطنيه والاجتهادات ديالها يعني رفعات من المعنويه ديال الطائر هذا، وتبارك الله عليكم. تبارك الله.
سي رشيد كنشكروك حكام المالينوا. اذا غادي نعطيو واحد جوائز تذكاريه للحكام على المجهودات اللي قاموا معنا في هذه الدوره، وغادي يعطيو لهم السي حاتم رئيس الجامعه دي بري اونوريفيك en l'honneur de messieurs les juges. Merci d'avoir accepté déjà notre invitation et accepté de juger nos oiseaux. Merci de votre participation dans cette deuxième édition du championnat du Maroc. You need to put your pants back on, honey. Merci sous vos applaudissements, bien évidemment. Merci. Une photo souvenir. Voilà. Monsieur Hatim, سيد رشيد الأمين، المجهودات ديالو اللي قام بها خلال هذه التظاهرات. Alors donc c'est toujours la remise des trophées souvenirs pour les juges de cette édition, de cette deuxième édition, avec une petite photo en souvenir avec le président de la fédération ornithologique marocaine. Voilà donc une photo souvenir. Des applaudissements عطينا تصفيقات على الحكام اللي كانوا معنا في التظاهرة. لولا ماشي هما ما غاديش تنجح التظاهرة. شكرا على النزاهه ديالهم معنا. Merci à vous et merci de votre participation. Il y a notre juge qui vient de nous rejoindre à l'instant même, un juge de Flonta qui sera également honoré en sa présence. C'est Abdelatif داكشي اللي قدم الطائر الفلوطه المغربي. عبداللطيف مربوح جائزة تذكارية على الشكر وتقدير من المدرسة الوطنية لطائر الفلوطة المغربي. Merci à vous. Je pense qu'il a quelques... Remercier les autres juges qui sont avec nous. Aziz est venu de Marrakech et M. Boubous nous a fait le plaisir de participer au concours effectivement. معنا دوروا لهذا الجهه، دوروا للجهه ديال الكاميرا. شكرا. تصفيقات الجمهور الحاضر معنا. سي غوغوز ربما عنده واحد الكلمه وجيزه. سي غوغوز. انا سعيد جدا اليوم بانه بالجانب ديالي الحكم الدولي السي عزيز ايتنبار. يعني واحد المسار ما كانش بالسهل باش اننا نوصلوا لهذه النتيجه. الحمد لله كاين عندنا تتويج، والعمل ديال اللجنه الوطنيه للحكام المغاربه مستمر ومازال مستمر، والدليل على ذلك النتيجه ديال اليوم ديال السي حاتم محمد المعيزي. حنا فخورين به اليوم نال الشاره ديال الحكم الوطني في طائر اللون، وان شاء الله مازال المسار ديال اللجنه الوطنيه للحكام المغاربه، لان حنا في اطار هذه اللجنه تنشتغلوا باش نقصوا الكاهل ديال الجمعيات. كنعرفوا حنا باش كيتقام عليهم حكام اجانب، غيكونوا ان شاء الله متوفرين مستقبلا. حنا تنشتغلوا في هذا المجال وغادي نديروا يعني مجهوداتنا كامله والخبره ديالنا غنحطوها في هذا الباب هذا باش هاد الناس هادو يعني الجمعيات اللي كاينه هنا على الساحه الوطنيه المنضويه تحت لواء الجامعه المغربيه الاورنيثولوجيه المغربيه يكون عندهم واحد الراس. كنعلموا بان حنا الحكام اللي كيمتلكوا هاد الاكسبرتيز يعني هاد الخبره الدوليه مهمين جدا باش يرقيو هاد المستويات ديال الطيور ديالكم ديال الهواة، لان في الغالب حنا كنشتغلوا من اجل القاعده اللي هي الهاوي، وان شاء الله نطلبوا منكم التشجيع لانه مهم جدا، والله يوفق الجميع. شكرا. شكرا سي غوغوز. الطيور اذا باش يكون حكم خصو يكون عنده واحد الاعتراف دولي، ربما عنده كلمه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كنود فقط انني نشكر الجامعه الاورنيثولوجيه المغربيه على التنظيم الهائل اللي هو كيشرف بنا حنا كمغاربه،
وكذلك كاعتباري ككاتب العام ديال اللجنه الوطنيه للحكام المغاربه بغيت نشير بانه خلال هذه التظاهرات تم اجراء بعض الامتحانات لبعض الاخوان المربين اللي اجتازوا الامتحانات للجوء الى المدرسه الوطنيه الحكام المغاربه. هنالك 3 ديال التلاميذ الحكام الجدد، جوج في البوستير وواحد كاين في الكولور. وكذلك كنهنئ السي حاتم المعيزي على نيله للشاره الوطنيه، فاول مغربي كاين الشاره الوطنيه كحكم في سيكسيون ديال الكولور. نتمنوا ان شاء الله مستقبل زاهر الاورنيتولوجيا المغربيه. شكرا جزيلا. ميرسي ابو عاطفي. سي عاطفي اللي جا باش يساعدنا ويعاوننا في هذه التظاهره، غادي نعطيوه باش يقدم لنا الجوائز للمشاركين. سي عاطفي. مرحبا. بغا يقول كلمه سي عاطفي. مساء الخير عليكم، مرحبا بكم. أنا جد سعيد وأن أتقدم أمامكم وقد عبر محياكم عما يخامركم من عظيم الفرح وكبير السرور بهذه المناسبة. شكرا على إنصاتكم وسماعكم. عادة ملي كيطلع الفنان هنا كيقولوا له خصنا نكتة خصنا نكتة خصنا نضحكوا. إلا سمحوا لي المنظمة نمشيو نكتة قصيرة نضحكوا شوية مزيان. هذا واحد السيد غادي بواحد البسكليت خرشاته غادي يلا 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 يلا. واحد الساعة خرج واحد السيد واحد كات كتفاش ب 150 مليون، قاص واحد الجليبة دار فيه له واش ما كنشوفش الحمار؟ قال لا ماشي حمار لا بلاد. خلو بلاد دابا خصني شحال ديال الفلوس. قال هاد الخرشاشه هاد الخرشاشه راه احسن من هذاك الطوموبيل اللي عندك انت. كيفاش؟ قال له لا عرفتي اش غدير؟ شنو بغيتي شنو تشهيتي؟ واش تمشي هذا من برا؟ قال له اش بغي؟ هو يشد داك الناقوس ديال المشي ديال الترين ويخرج العفريت. شبيك لبيك داكشي اللي بغيت بيديك. قال له جيب لي واحد الصينيه ديال الذهب، الكيسان ديال البلار كلشي. دابا جاب له داكشي واحد دار داكشي كله كبرتها داخل شربتها ديالو. تبادل هنا وياك نعطيك الطبيب تعطيني بشكلات. قالوا لا بغيتي تعطيني هذاك الخشب ديالك غادي تعطيني 100 مليون. 100 مليون بزاف اصاحبي. قال له ما بغيتيش الله يهنيك. قال له هاكشي. قال له ما بغيتش خصني داكشي حب. مشى هذيك الساعة جاب الفلوس هذاك عطاه هذاك الفلوس عطاه هذاك الشيء. الآخر عنده خدا الطوموبيل، الآخر دخل داك الخرشاش هذا داخل خرجت له بنتي قلت له ويلي بابي شنو هذا الشيء هذا؟ مالك؟ قال بنتي هذا راه رزق جابو لنا الله من داك الشيء رفيه. شنو بغيتي؟ طلبي اللي بغيتي انت طلبي شنو بغيتي؟ قلت له انا بغيت داك الطوير اللي دار الجائزة الأولى في هذاك المهرجان اللي حاضر فيه دابا. ما بداش بغيتي؟ قالت له انا سيدي انا بغيت واحد ندبا فيها شي 25 كيلو، بغيت واحد السلسله ذهب من هنا حتى لهنا، بغيت هو يضرب الناقوس طران خرج لها فيه. قال له شبيك لبيك داكشي اللي كتبغي بين يديك. قال له هادشي اللي قالو ما اللي قالو مراتي بهذا. قال له جيب. قال له سيدي انا اختصاصي صغار في الشريبات. الدريري رشيد 6 مالينوا المرتبة الرابعة. الدريري رشيد 6 مالينوا المرتبة الرابعة. ها هو السي الدريري رشيد جاي. الوجوه ديالكم السي عزيز وامين المال ديال الجامعه الاورنيتولوجيه المغربيه. السي عزيز من جنود الخفاء، يمكن ما كيبانش ما كيتافيشاش لا في لي ريزو سوسيو ولا معنا بزاف. السي عزيز من الناس اللي هما كيسهروا على الجامعه وعلى جميع الامور التقنيه ديال الجامعه. مشكور السي عزيز، يعني جميع الامور اللي شفتوا الاقفاص ولا جميع هذا السي عزيز كان من وراءه، والسي حسين الخوادر مشكور حتى هو. شكرا لك السي عزيز، الله يحفظك. شكرا. المرتبة الأولى فلورينو كونسور المرتبة الأولى، فلورينو كونسور ميلانين المرتبة الثانية. تصفيقات الجمهور.
سي فيصل نغنى حاصل على مجموعة من الجوائز كيسلمها له الحكم غيتانو. وكناديو على حسين نطلبوا السي حسين خوادير يستعد. عندنا خالد قندوز. Merci de votre participation. كناديو على السي بالنيابة. Chimène, première position. Ivoire Chimène, troisième position. Noir rouge mosaïque, première position. Rouge noir mosaïque, deuxième position. Lipo rouge ivoire, première position. Rouge Chimène, également première position, s'il vous plaît. Mohamed Hatim, Maïsi, et meilleur canari couleur. L'excellence. كتنوب عليه ربما الابنه ديالو. اذا كنشكروا الناس اللي كيولفوا حتى الوليدات ديالهم احترام الطائر واحترام الطبيعه. كما قلت السي نبيل بوقطاي هو الكاتب العام ديال الجامعه الاورنيتولوجيه المغربيه، مشكور بزاف على المجهودات اللي تيقوم معنا بها. يعني السي نبيل يعني في اي وقت كيتم الاتصالات اللي كتم بيناتنا، يعني الضغط اللي كاين ديال هذه المباراه الوطنيه. مشكور السي نبيل وميرسي اونكور اون فوا. De rien. Juste un petit mot pour les juges. Je voudrais vous remercier tous parce que c'est vrai que c'est toujours un plaisir de recevoir des juges ici qui, des fois, ils connaissent le Maroc, des fois pas. Et là, cette année-là, c'était pareil. C'était un vrai plaisir de vous côtoyer. J'espère que vous reviendrez soit pour le jugement, soit pour le plaisir. Merci encore et je souhaite mon retour de ma part. ما بالنسبه لاي مولوع الهدف ديالو كل واحد عنده هدف. الهدف ديالنا حنا كاملين كمربين ديال الطيور هو الوصول لواحد السلاله اللي كتكون نقيه. السر كاين في الخدمه في لا سيليكسيون ديال لي زوازو وفي الانسجام مع الاخرين المربين الاخرين، كونتاكت معهم في هاد لي كونكور المناسبات ديال لي كونكور، وكنفيزيتيو الناس بعضياتنا ولا على برا كنمشيو ناخذوا الخبره ديال الناس اللي عندهم اللي وصلوا لواحد المستويات اللي شويه زايدين علينا حنا. والحمد لله وشويه ديال لا شونس اوسي لان المباراه راه كنكون فيها واحد البورسونتاج ديال لا شونس والحمد لله على كل حال. سي نبيل شكرا. اذا الجائزه الاولى اذا كما قلت لكم قودات من طرف طابوادا وابيريكا لي سبونسور اوفيسيال جوستومون دو سيت مانيفيستاسيون. وتناديو على مكتوبه شي شويه ما بيناش سيدي عبد النبي دريسي.
سيدي عبد النبي الدريسي خصو يكون حاضر معنا لتسليم الجائزه. سيدي عبد النبي الدريسي واحد ويجيب معاه لاكارت ناسيونال وشهاده الحياه. عارف المغرب هذا. السي عبد النبي الدريسي جوج. لا خاصو يكون معنا، خاصو يكون معنا السي عبد النبي الدريسي، حتى الا كتعرفوه ربما الا كان تحت تقولوا له يطلع ماشي مشكل. ولكن السي عبد النبي الدريسي نتسناو واحد شي شويه حتى حنا نكونوا كنصبروا ماشي مشكل، ربما يكون لتحت. شوف الاخوه اللي كانوا كيعرفوا هو كيتصل بها هاتفيا. الا قال لك في الدور تقول له كنسلموا عليك الاخوان تيسلموا عليك وصافي. عطينا واحد الورقه. يلا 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 سسبانس لحول عناد. Le nom de famille, H, le prénom. Le nom de famille, Khwadir c'est K. El Khwadir, وعلاش ما يكونش الوهابي هشام. ماشي غير صداع بالنسبه لي، هو كلشي. كنشكر الجمهور الحاضر معنا. الدعم ديالكم متواصل لجمعيه الاورنيثولوجيه المغربيه. شكرا على الحضور، شكرا على المشاركه، وملاقاتنا ان شاء الله في الدوره الثالثه للجمعيه الاورنيثولوجيه المغربيه. تحياتي والسلام عليكم. غادي